سورة ألم نشرح مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة زبر أ، لام ميم زبر لم، ألم، نون شين زبر نش، ألم نش، راح زبر رح، ألم نشرح، لام زبر لا، كاف زبر كا، ألم نشرح لك، صاد دال زبر صاد، را زبر را، صدر، كاف زبر كا، صدرك، وقف، ألم نشرح لك صدرك، واو زبر و، واو زبر و، واو، ضاد عين زبر ضع، ووضع، نون ألف زبرنا، ووضعنا، عين نون زبر عن، كاف زبر كا، عنك، واو زال زير وز، را زبر را، وزر، كاف زبر كا، وزرك، وقف، ووضعنا عنك وزرك، همزة لام زبر ال، لام زبر لا، ألا، ذال يزر ذي، الذي، همزة نون زبر أن، قاف زبر قا، أنقى، ضاد زبر ضاه، أنقضى، ظا، هاء زبر ظه، أنقض ظه، را زبر را، كاف زبر كا، أنقض ظهرك، وقف، الذي أنقض ظهرك، واو زبر و، را زبر را، ورا، فاعين زبر فاع، ورفاع، نون ألف زبرنا، ورفعنا، لام زبر لا، ورفعنا لا، كاف زبر كا، ورفعنا لك، ذال كاف زير ذك، ورفعنا لك ذك، را زبر را، ورفعنا لك ذكرا، كاف زبر كا، ورفعنا لك ذكرك، وقف، ورفعنا لك ذكرك، فزبر فا، همزة نون زير إن، فإن، نون زبرنا، فإن، ميم زبر ما، عين لام زبر عل، فإن مع عين سين بيش عس، را زر، فإن مع العسر، ياسين بيش يس، را دو زبرا، يسرا، وقف، فإن مع العسر يسرا، همزة نون زير إن، نون زبرنا، إن، ميم زبر ما، إنما، عين لام زبر عل، إنما عل، عين سين بيش عس، إنما مع العسر، را زر، إن مع العسر، ياسين بيش يس، را دو زبرا، يسرا، إن مع العسر يسرا، وقف، إن مع العسر يسرا، فزبر فا، همزة زير إي، فإي، ذال ألف زبر ذا، فإذا، فزبر فا، را غين زبر را، فإذا فرغ، تا زبر تا، فإذا فرغت، فانون زبر فن، فإذا فرغت فن، صاد با زبر صب، فإذا فرغت فانصب، وقف، فإذا فرغت فانصب، واو زبر و، همزة زير إي، وإي، لام كرا زبر لا، وإلى، رابع زبر رب، وإلى رب، بازير بي، كاف زبر كا، وإلى ربك، فرا زبر فر، غين با زبر غب، فارغب، وقف، وإلى ربك فارغب.